بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا محمد وعلى الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه